Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa barakatuh. Your name? Waliya Zakaria. MashaAllah. You know the challenge already? Yes. Should we start? Now. Bismillah. Alif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم نظر. جزاء من ربك عطاء حسابا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. دال. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ذرني ومن خلقت وحيدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ضاحكة مستبشرة طلعها كأنه رؤوس الشياطين. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون لينذر ما كان حيا ويحق القول على الكافرين. ميم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ناصية كاذبة خاطئة وجوه يومئذ ناعمة هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لام ألف. لا أقسم بيوم القيامة. أمزة. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. الله أكبر. ما شاء الله.